عيسى يا إله عيسى يا رب محمد يا رب محمد يا رب محمد يا إله محمد يا إلهنا يا إلهنا وإله كل شيء. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أعبد
أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم يا ربنا ونتوب إليك. اللهم لك الحمد اللهم لك الحمد ولك الشكر ولك الثناء. اللهم أنت الأول أنت الآخر أنت الظاهر أنت الباطن أنت العزيز الحكيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا وارحمنا وأنت الغفور الرحيم. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الميزان. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والجبن والبخل والعجز والكسل ونعوذ بك من ضلع الدين وقهر الرجال. اللهم لا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء. اللهم أنت الغني يا غني يا مغني يا ذا العرش المجيد يا حميد يا كريم يا مجيد يا عظيم يا حليم يا حليم يا عظيم يا كريم يا عليم يا خبير يا عليم يا خبير يا عالم الغيب والشهادة يا عالم الغيب والشهادة أنت عليم بذات الصدور. أنت تعلم ما في صدورنا وما في قلوبنا. أنت تعلم ما في قلوبنا. أنت تعلم ما في صدورنا. اللهم إنا نسألك لسانا ذاكرا شاكرا. اللهم إنا نسألك لسانا ذاكرا شاكرا. اللهم إنا نسألك لسانا ذاكرا شاكرا وقلبا سليما وإيمانا كاملا ويقينا صادقا. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا أكرم الأكرمين. اللهم أكرمنا بالقرآن العظيم يا عظيم. أكرمنا بالقرآن العظيم. أكرمنا في الدنيا والآخرة بالقرآن العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم. اللهم اغفر لنا بالقرآن العظيم. اللهم اشفنا بالقرآن العظيم. اللهم اشفنا وأولادنا وأزواجنا وأحباءنا وأصدقاءنا وإخواننا وأخواتنا. اللهم اشف كل مريض ومريضة. أذهب البأس يا رب الناس واشف أنت الشافي. لا شفاء إلا شفاءك
شفاء لا يغادر سقما يا شافي أيوب اشفنا ومرضى المسلمين والمسلمات اللهم يا رب الناس يا رب آدم يا رب نوح يا رب نوح يا رب إدريس يا رب إدريس يا رب إبراهيم يا رب إسماعيل يا رب إسحاق يا رب يعقوب يا رب يوسف يا رب يوسف يا رب موسى يا رب هارون يا رب داود يا رب سليمان يا رب سليمان يا إله سليمان يا إله زكريا يا إله يحيى يا إله عيسى يا إله عيسى يا رب محمد يا رب محمد يا رب محمد يا إله محمد يا إلهنا يا إلهنا وإله كل شيء أنت إلهنا أنت ربنا أنت خلقتنا أنت هديتنا للإسلام اللهم اهدنا للإسلام اللهم اهدنا بالقرآن اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا صراطك المستقيم اللهم إنا نسألك الجنة بغير حساب أدخلنا الجنة بغير حساب أدخلنا الجنة بغير حساب اللهم أدخلنا الجنة بغير حساب اللهم أدخلنا جنة الفردوس بغير حساب بغير حساب بغير حساب اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من عذاب النار نعوذ بك من عذاب القبر نعوذ بك من وحشة القبر نعوذ بك من ظلمات القبر ونعوذ بك من وحشة القبر ونعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من ظلمات القبر اللهم وسع قبورنا بالقرآن اللهم نفر قبورنا بالقرآن اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك عند تلاوة القرآن اللهم أخلص قلوبنا اللهم أخلص قلوبنا اللهم أخلص قلوبنا اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا صمد يا فرد يا وتر يا وتر يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا حنان يا
رب زدني علما، رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين، رب زدنا علما. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فهمنا في الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أهلك الكافرين بالكافرين، اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك بالهنود، اللهم عليك بالصليبيين، اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود الذين يظلمون الناس، الذين يظلمون إخواننا، الذين يظلمون إخواننا. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان وفي فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم أيدهم بجنود الملائكة. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من عذاب جهنم، ونعوذ بك من فيح جهنم، ونعوذ بك من عذاب جهنم. نعوذ بك من فتنة المحيا والممات، نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم يا قاضي الحاجات، اللهم يا مجري السحاب، يا منزل الكتاب، يا منزل الكتاب. اللهم يا مفتح الأبواب، يا سامع الأصوات، يا مجيب الدعوات، يا مجري السحاب، يا قاضي الحاجات، اقض حاجاتنا بالقرآن العظيم. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، الأحياء منهم والأموات. نستغفرك اللهم يا ربنا ونتوب إليك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. وصلى الله تعالى على نبينا وسيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين.